hoes and popping pillies, man, I feel just. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ معاكم اخوكم احمد حسين، دليلك في الطيور. يا رب تكونوا بخير. النهارده طبعا جينا لكم بفيديو جديد. النهارده هنتكلم عن موضوع جديد وحلقة جديدة. قبل ما نبدا الفيديو عايزين ننبه على النقطة، اللي ما اشتركش في القناة انزل اشترك تحت عشان يوصلك كل جديد، لان احنا كل فترة هننزل فيديوهات جديدة او يوميا باذن الله هننزل فيديوهات جديدة. فانزل اشترك تحت في القناة ماشي، ولو محتاج اي حاجة اكتبها لنا تحت في التعليقات وانا ان شاء الله هرد عليك، ولو في ايدي ان انا اساعدك هساعدك. ورقم تليفوني طبعا 010 659 659 25. اللي محتاج اي حاجه في اي وقت يكلمني وتحت امركم يعني في اي حاجه. طبعا قبل ما نبدا الفيديوهات، احنا وقفنا فتره ماشي، ودلوقتي رجعنا ننزل فيديوهات من جديد. الفيديوهات اللي احنا بننزلها عايزينكم تدعمونا يا جماعه، يعني عايزين الفيديوهات، عايزين اللايك وعايزين الاشتراك وعايزين يعني ايه، ادوا الفيديو حقه عشان برضه انزل لكم فيديوهات جديده ماشي. خلينا نشوف موضوع الفيديو مع بعض، يلا بينا. احنا اسفين ان احنا قطعنا الفيديو، احنا هنكمل الفيديو دلوقتي، بس انا حابب بس اقول لكم نقطه بسيطه، ركزوا معايا. احنا في سحب ان شاء الله شهريا، كل شهر في سحب، مثلا اخر الشهر او اول الشهر لسه هنحدد ماشي. سحب عن فلوس وكروت شحن ماشي، كروت اتصالات وفودافون، وسحب عن طيور نمس وقرباش وكذا فصيله ماشي. طبعا السحب هيكون ازاي؟ هيكون هتكتب هنحدد انت هتكتب ايه تحت في التعليقات. انت هتكتب حاجه في التعليقات، واخر واحد او اللي هترسي عليه في السحب هياخد ان شاء الله، اذا كانت فلوس او كروت شحن او طيور ماشي. دي دعم ليا للمبتدئين والغواة، طيور او فلوس او كروت شحن ماشي. ويا رب ان الكل يستفاد، وان شاء الله يعني تابعوني واشتركوا في القناه عشان اي حاجه جديده او اي هدايا جديده توصل لك. خلينا نكمل الفيديو مع بعض. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم اخوكم احمد حسين، دليلك في الطيور. النهارده طبعا جينا لكم فيديو جديد وحلقه جديده وموضوع جديد ومهم جدا. النهارده الموضوع ده من اهم المواضيع اللي هنتكلم عليها يا جماعه. جبنا لكم اقوى وارخص تخصيب وارخص فيتامين وكالسيوم لجميع الطيور ماشي. طبيعي، علاج طبيعي او مقوي عام طبيعي، مش بشري ولا بيطري. طبعا ده المنتج بتاع النهارده. بس قبل ما نبدا يعني عشان نكون واضحين مع بعض، اللي ما اشتركش في القناه انزل اشترك دلوقتي، فعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنساش اللايك الجميل بتاعك عشان الفيديو ياخد حقه. وبرده قبل ما نبدا حابين ننوه عن نقطه انت محتاج اي حاجه انزل تحت في التعليقات في الكومنتات اكتبها لي، وانا ان شاء الله هنزل لك موضوع باسمك عن الحاجه اللي انت عايزها. ورقم تليفوني 010 659 659 25. محتاج اي حاجه رن عليا، ارفع سماعه التليفون ورن عليا، او كلمني على الواتساب وتحت امرك هخدمك ان شاء الله. طبعا النهارده جبنا لكم زيت زيتون طبيعي 100%. ده زيت زيتون طبيعي 100% ماشي. ودي سرنجه عاديه تتجاب من اي صيدليه بشريه او اي صيدليه بيطريه تمام. هنعمل ايه او ده لازمته ايه؟ زيت الزيتون مفيد جدا للطيور. انت عايز تفرخ كتير، انت دلوقتي داخل على فصل الشتاء، فصل الفرخ شهر 11. احنا دلوقتي بدايه الفيديو اللي انا عامله لكم يوم 5/11، احنا بدايه شهر 11 دلوقتي، يوم 5/11 الفيديو ده ماشي. دلوقتي احنا داخلين على بدايه شهر 12 يا جماعه. هو ده بدايه موسم الفرخ بقى، قدامك لحد 2 3 4 شهور. هو ده موسم الفرخ، موسم اللي الطيور بتزيد فيه الانتاج والطيور بتفرخ فيه كتير. فانت لازم تساعدهم، لان كده من كتر الانتاج ومن كتر الفرخ الذكور هتروق والتخصيب بتاعها هيبقى ضعيف، والنوتي برضو هيبقى انتاجها بطيء ماشي. فالنهارده جبنا لكم زيت زيتون طبيعي 100%. هتجيبه من اي عطار او من اي حد بيبيع زيوت، اي حد بتاع زيوت عندكم. هتجيب سرنجه عاديه من اي صيدليه بشريه او بيطريه. هتعمل ايه؟ هتفتح العلبه، هتسحب 1 سم بالسرنجه وهتديها في فم الطير الذكر والنتايه 5 ايام ورا بعض، معلش 5 ايام ورا بعض ماشي شهريا. كل شهر 5 ايام ورا بعض 1 سم في الفم للذكر وللنتايه، يعني هتدي الذكر وهتدي النتايه. والله العظيم يا جماعه اقول لك على حاجه يا عم، جربها 3 شهور، جربها اول 3 شهور في فصل الفرخ، شوف النتيجه هتبقى ايه. هتلاقي البيض كله سليم 100%، البيض كله عمران 100%، هتلاقي النوتي كلها شغاله، النوتي كلها بتجيب بيضتين، والبيضتين مش ناقصها كالسيوم، البيضتين جايين سليمه 100%، بيض سليم 100%. الذكر بيجيب بيض عمران 100% ما بيروقش ماشي. جربها وعلى ضمانتي والله العظيم هتدعي لي، اقسم لك بالله انا مجربها على الطيور كلها ماشي. انا والله العظيم انا جايب 3 علب، خلصت واحده وفي 2 دي، يعني خلصت 4 في واحده تاني، يعني انا جايب 3 بستخدمها للطيور. انا بستخدمها من ايه، من شهر 10، من بدايه شهر 10 بستخدمها 5 شهور او 6 شهور او 7.
طول فصل ايه يعني طول نص السنه او فتره القلش او فتره الشتاء اللي هو دخول الشتاء او الفرخ. ماشي والله العظيم الزيت ده مفيد جدا وهتدعي لي عليه. ماشي وجربه وشوف النتيجه، شوف الذكور عندك هتعمل ايه، شوف النوتي هتعمل ايه، وقول لي واكتب لي تحت في التعليقات في الكومنتات، قول لي هو عمل ايه معاك، وقول لي الموضوع ده يعني جاب نتيجه ولا لا. طبعا كده نكون وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. انتوا عارفين مش بنحب نطول عليكم عشان ما تزهقوش، وعشان احنا جايين نوصل لكم معلومه وخلاص. قبل ما اقفل ماشي، في نقطه، احنا ان شاء الله هنعمل جوائز سحب الايام الجايه، فاشترك وفعل زر الجرس عشان اي حاجه جديده اي فيديو جديد يوصل لك، يمكن انت تكون ايه من اول واحد يكسب. خلاص الجوائز هتبقى فلوس، هتبقى طيور ارباش نمس كذا فصيله، هتبقى كروت شحن فودافون اتصالات اورنج ماشي كذا شركه او كذا شركه اتصالات ماشي. طبعا قبل ما ننهي عايزين برضو ننبه على النقطه او نعيد نفس النقطه، اللي ما اشتركش في القناه انزل اشترك فعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنساش اللايك الجميل بتاعك عشان الفيديو ياخد حقه يوصل لاكبر قدر ممكن من الناس. محتاج اي حاجه انزل تحت في التعليقات او في الكومنتات اكتب لي انت عايز ايه وانا انزل لك فيديو مخصوص ليك وباسمك ماشي. رقم التليفون 010 659 659 25. محتاج اي حاجه رن عليا او كلمني على الواتساب على نفس الرقم ده وانا هخدمك لو في ايدي اي حاجه والله هساعدك بيها ان شاء الله. وبعد اذنكم اطلب منكم خدمه، اللي يستخدم الزيت ده او زيت الزيتون ينزل تحت في التعليقات يقول لي استخدمتوه وجاب نتيجه ولا لا، وانا كلامي صح ولا لا ماشي. وطبعا يعني ده ارخص حاجه انت ممكن تاخدها، ده ثمنه تقريبا 15 جنيه، العلبه دي ثمنها 15 جنيه يا جماعه، وفي ب 10 وفي ب 7 وفي ب 9 على حسب انت العلبه انت تجيبها، دي تقريبا بتكفي 50 طير ثمنها 15 جنيه ماشي. حبايب قلبي لو محتاجين اي حاجه انا تحت امركم في اي وقت، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو، نهايه مقطعنا النهارده، يا رب تكونوا استفدتوا ماشي. قبل ما ننهي عايزين برضو ايه هنعيد نفس الموضوع، اللي ما اشتركش في القناه انزل اشترك فعل زر الجرس، ما تنساش اللايك الجميل بتاعك عشان الفيديو ياخد حقه ماشي. واللي محتاج اي حاجه ينزل يكتب لنا في التعليقات تحت، واقول الرقم مره تاني، اللي محتاج اي حاجه يرن عليا او يكلمني واتساب وتحت امركم في اي وقت. رقم التليفون 010 659 659 25. اللي محتاج اي حاجه في اي وقت يكلمني وتحت امركم، ولو في ايدي حاجه لو في ايدي اساعدك اساعدك. واللي محتاج اي حاجه تخص الادويه تخص الطيور تخص اي شيء في الهوايه يكلمني وتحت امره. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.